بدنا عصرة ليمونة كتير كبيرة وخبزة، وتعالوا نعمل أطيب أكلة شتوية، منزلة الزهرة. بالمناسبة أكيد إلها أسماء تانية بالمحافظات، اكتبولي شو منسميها تحت. قطعت الزهرة من متوسطة لكبيرة ورح نزلها بمي مغلية مع معلقة كمون، 3 دقايق بالضبط بطفي عليها وبصفيها وبتركها لحتى تنشف. هاي الحركة بتخلينا وقت نقلي الزهرة تطلع الزهرة مقرمشة وما تشرب زيت. ورح اقليها للآخر، يعني قليها كاملة، هيك بتطلع طعمتها كتير أطيب مع المنزلة. قليت لحمة مع معلقة سمنة، زيت نباتي، ملح وبهارات مشكلة بس. ورح نزل فوقها معلقة توم مدقوق كبيرة، كزبرة مفرومة خضرة، وقلبهم دقيقتين هيك لحتى تطلع ريحتهم ويدبلوا منيح. ورح نزل هلأ الزهرة فوقهم. شوية مي كتير صغار وبغليهم من 5 ل7 دقايق بس، وبنقدمها وبيصير عنا أطيب صحن منزلة زهرة حتذوقوه بحياتكم. جربوها وادعولي، وألف صحة وهنا.